لو تحكي علي هواي مسموح، بس يم الحسين تكلف هواي. هاي البصرة يمك تندب الغوث، وينك يا ابن ابوك وتفتح الماي. إلى من يرتدي رداء الماسونية ضد الشعائر الحسينية. أكرر، إلى من يرتدي رداء الماسونية ضد الشعائر الحسينية. لو تحكي علي هواي مسموح، بس يم الحسين تكلف هواي. لو تحكي علي هواي مسموح، بس يم الحسين تكلف هواي. إذا حطهن تسلسل 1 2 أطلع عنك 0 يا الفاقد الراي. وخرايك إلك خلهم يوزعون، بقيمة بغير قيمة بشربة الشاي، المهم يوصل ثوابه وغصبا عليك ما مترم عليك تعذب وياي. أنا خادم حسين القطع الأنفاس، وظلا خادم العباس وفاي. اللي يدلها على الدرب تشكر الناس، اللي يدلها على الدرب تشكر الناس. وهذا حسين روح طاها لك هاي، شد قل نعم الله وتقفل الباب. هاي اخلاقك انت تسولف وياي، وطيحن الك، وطيحن الك يا الكاره الدين. وسولف بالطبيعة وشجرة وفياي، وجيبن غاندي وهولاكو وحمود وجيفار العظيم وفرقة والناي. هاي البصرة يمك تندب الغوث، وينك يا ابن ابوك وتفتح الماي. وطيحن الك يا الكاره الدين، وسولف بالطبيعة وشجرة وفياي، وجيبن غاندي وهولاكو وحمود وجيفار العظيم وفرقة والناي. هاي البصرة يمك تندب الغوث، وينك يا ابن ابوك وتفتح الماي. اطيرك وين لله بعد شتريد، اطلعها السوالف هاي ابو حياي. ولا تشكل علي وتقول مجنون، دارسهن تران الالف والياي. ولأن ناقص، لأن ناقص علم ما تعرف شلون. واسولف لك براضة وحيل بهداي. ما هو طبعي، ما هو طبع العرب واهل المعازيب، تتلقى اللي يجيها تقوم حفاي. وانت الباب بيتك ما وصل ضيف، ابقى بحجرتك لا توقف حذاي. انا عاشق حسين، انا عاشق حسين ونعم مجنون، وصير فراش حدر الجاي مشاي، وصير فراش حدر الجاي مشاي، وصير فراش حدر الجاي مشاي. أداء وكلمات الشاعر حسن الإبراهيمي. تم التسجيل في شركة اللؤلؤة للإنتاج الفني.